ارخص قص ممكن تاكله بالعراق بعد محافظة موصل. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. السلام عليكم شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اريد اطيب قص بقضاء كلاخ. يا أهلا وسهلا ومرحبا. الحمد لله فتحنا هذا المحل ومتواجدين والحمد لله بعد العصر إلى متأخر من الليل الحمد لله. هذا ارخص لفة قص الحمد لله. ممكن تاكلوه بكلاخ. سعر هذا اللفة فقط 1000 دينار. طبعا انا قبل فترة اكلت قص بالموصل كان ب1000 وربع. ما شاء الله. يعني هنا ارخص شيء. والحمد لله يوميا متوفر عندنا لحم طازج ما والدجاج شاء الله. طازج كل يوم الحمد لله ولله الحمد، يعني راضين بالقليل يعني. يعني هسه شوف، يجوز اكو ناس يقول والله هذا اللحم مصلحة وعلى مود هذا 1000 دينار وما اعرف شنو. والله هو قولهم، الحمد لله احنا ملتزمين بالعهد بيني وبين الله، الحمد لله راضينا بالقليل والحمد لله دائما نمشي على الحلال. الحمد لله. وراضين بالحلال الحمد لله ولله الحمد. طبعا صحيح صار اللفة قص هنا ب 1000 دينار، بس احلى شيء اللحم عراقي 100%. حتى لا يقولون الناس إيه. يعني للمصلحة الشغل لا. يقرأ القرآن، لا والله. هذا الموضوع بدون مصلحة الشغل. والله هو إيه. قال لي. ايه، انا اريد هذا الشيء بدون مصلحة الشغل. علي التكليف من اخي احمد والله. الله قال يخليك. اقرا لي وللجماهير. الله يحفظك. قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله. قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. يابا اذا جيتوا القضاء كلام تعالوا جربوا اطيب لفات قص لحم ودجاج. عنواننا عنوان محلنا فلكة آواركان بالقضاء كلام يم بناية شار، و بالتحديد مقابل صيدلية سارة، صيدلية سارة. انطيني لفة double. Double. 2000. موجود 2000. موجود الحمد لله، وإن شاء الله نحن نزيد اللحم أكثر يعني باللفة، يعني أكو لفة بال1000 وأكو ب2000 وأكو 3000. 3000. أكو الحمد لله. أكو الحمد لله. بس ارخص شيء 1000 دينار. 1000 دينار لمصلحة الناس الحمد لله. فقير هسه يعني كثير جدا يعني. واذا.